خوتي، شوف، باش تعرفوا انا في الرجوله، شنو قلت لي دابا؟ قلت لك زعما الكوداس الاخر اللي جبتي لي بيما راه باقي لا بغا شي واحد زعما. شحال نمره la famille، مريح في الدرب كنشرب قهوة مع خويا توفيق. توفيق راه هو بوت يوسف، بوت انس. انس يلاه جيتي من المدرسه، ياك؟ قالوا لك راه حمادة كيقلب عليك. ما عرفتيش علاش، انت غتعرف دابا، اجي معايا. la famille، كتعرفوا انس خو يوسف اللي كنت في هاد البلاصه، في هاد القهوة اللي كنت شري واحد الصباط بوما زرق، ما بقاش كيجي قدو. بحال دابا شي عامين. شي عام، شي عام، عام. شي عام، غير الوقت كيدوز اصاحبي. دابا شنو قلتي لي؟ قلت لك شدي لي كوداس ديالي. اقسم بالله ولا تيلبس قدو، ودابا خاصو الصباط. فين غنمشيو؟ عندنا. نمشيو نحضروا ليه الصباط دابا وغنجيبوا ليه، وما في راسو والو. دابا غنجيبوا ليه مفاجاه، خليكم معايا. قيسو انا. المهم، كما شفتوا كنا في قهوه، شربنا قهوه. دابا غادي عند الدري ناخذ الصبيبيط لانس. انس كيف ما قلت لكم هو خو يوسف. كما كتعرفوا الدراري ديال الاحياء الشعبية مساكن كويريه وما عندهمش فرصة باش يلعبوا في فرقه زوينه. بغيت نقول بزاف دراري في الاحياء الشعبية كويريه وما عندهمش الامكانيات باش يشريو سباط. داكشي علاش كنفكر في الدراري ولا الدرب واللي كيلعب في شي فرقه. دراري، الله يسهل، ان شاء الله توصلوا لداكشي اللي بغيتو. ودابا غنمشيو ناخذوا سباط ونديو الانس، نفرحوه ونشوفوا رده الفعل ديالو. كما قلت لكم، جيت عند خويا مهدي، عقلتوا عليه، هو اللي خدينا من عنده الصباط لزهير، و déjà خدينا من عنده الصباط ليوسف. انس صغير، كما كتعرفوا انس كويري ولكن خاصو الصباط. الصراحة انا عجبني هذا. المهم نشوفوا شنو ناخذوا ليا ونشوفوا شي واحد الانس. شكون اللي كيدير؟ والله تمام، يجيش قدو كبير. la famille، قررت نختار لي هذا. normalement عجبوني هاد ثلاثه، ياك؟ ولكن مع الاستشارة مع خوك، قلتي لي؟ لا، هذا موديل واعر صراحه. انا عرفت باش يلبسوا معاه. غنقول انس والله ولبسوا معاك ما باقي نعقل عليك. انا راه عارف هذا الشيء. فكر، انا عجبني ال rose الصراحه، ولكن ما لقيتش 43 على قبل انس، فيه غير نمره كبيره. وهذا ان شاء الله ناخذه انا باش المرة الجاية ندير ماتش معاكم، ولا خصني نخلص ديالك. لا، خويا مهدي، شوف لي هذا الانس، الله يحفظك، وهذا الشيء اللي كاين. la famille، كما شفتوا خدينا هذا الانس. ولا احتاجتوا شي صباط، والله حتى اثمنه مناسبه. ها انتم مرحبا، كيف ما كتشوفوا، وراه ما عندوش غير النايك. المهم انا عجبني واحد الصباط خديته، ها هو ليا انايا. وجدوا راسكم لواحد الماتش تخسروا فيه، هذه راه باينه. وراه كيف ما كتشوفوا كاين حتى الاديداس ليه، خلينا نوريهم اللي ما شريت بزاف. كاين الاديداس هنايا، الاديداس هنايا، كاينين التونيات، كاينين هنايا داكشي شوية pro. اللي بغى شي حاجة مرحبا. وكاين زهير تا هو ناضي، التبوكيصه ديالنا سنينات. خويا مهدي، غنخلي انستغرام هنايا. ضروري، مرحبا بالجميع. مرحبا بكم. واللي ما شريت نزه، خويا امين، بلا ما نوصيك، اللي جا من عندي تعامل معاه، الله يحفظك. ودابا غنمشيو نديو الانس الصباط ونشوفوا رده الفعل ديالو. la famille، مريح في الدرب كنشرب قهوة مع خويا توفيق. توفيق راه هو بوت يوسف، بوت انس. انس يلاه جيتي من المدرسه، ياك؟ قالوا لك راه حمادة كيقلب عليك. ما عرفتيش علاش، انت غتعرف دابا، اجي معايا. كنبانو مزيان، ياك؟ تبان انت بوحدك دابا. كنبانو انس. باينه، حسيتي بشي لعيبه، ياك؟ شنو كيقول لك راسك؟ بحالي. شنو موصيني انت؟ كوداس. ها هو، شوف، ولكن راه كوداس. أوه. نحل. شنو قلتي ليوسف؟ شنو اللون كيعجبك؟ وريتو جوج. وريتيه جوج، نقولهم ولا تقولهم؟ قول. ال rose والبيض. ال rose ما كاينش نمره قدك، كاين شي ابيض. الله الله. بصحتك اخويا انس. عرفتي راه عارفين انس، نوريهم واحد الصورة قداش كاش ولا قدي، تبارك الله. خويا تستاهل، بصحتك وراحتك. ها هو اخويا صباطك، ندخلوا لك الصحة والسلامه، والله يسهل عليك اخويا. وهادشي اللي كاين. ملي تماركي شي بيت عاوتاني به. ضروري. صيفط لي شي فيديو. ضروري. الله يحفظك خويا انس، تحياتي لكم والسلام عليكم. خوتي، شوف، باش تعرفوا انا في الرجوله، شنو قلت لي دابا؟ قلت لك زعما الكوداس الاخر اللي جبتي لي بيما راه باقي لا بغا شي واحد زعما. شحال نمره؟ 42. قلت لكم راه الصباط اللي كتجيب ليه مابقاش كيجي قدو، 42 باقي مزيان. كومونطيو ولا شي واحد كيلعب كره، والصراحة خصو تصبين، ها باقي ناضي، ها باقي ناضي. ها عرفتي دابا شحال كان خدا اسامة ترغالي؟ شي 2500 درهم. donc ها اللي كيلبس 42 مرحبا بيه، بصحته، يجي عند خويا انس. هاك خويا انس، غنختاروا من les commentaires. واللي بغاة بصحته ديما، فهمتي؟ قلت لكم انس الرجوله. لا، دابا جبت لك صباط، قلتي لي عجبني الحال. راه هادشي اللي باغي نقول لكم. شوف دير مزيان، بقى مزيان. مزيان. سير الله يحفظكم اخوتي وتحياتي لكم الرجوله.